نريح شوية، نحكي لك شصرا فيا بالبلاد كل عشية. يا اللي عندي قضية يا اللي ما تزعفوش، الحسين ومحنية سمية وليا كل عشية، لكن عندهم قضية يا لا حي عليا يا لا ما تزعفيش. ما تزعفوش علينا، هذه غير كاميرا خفية. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله، مرحبا بكم. الله يسلمك. اليوم رانا week-end، رايح تقضي؟ أنا مع السعفة نروحوا نجيبوا حاجيات رمضان إن شاء الله. إن شاء الله يا ربي. إن شاء الله. جينا نهضروا حنايا قناة البلاد، جينا نهضروا على الحراك. مرحبا بكم. الله يسلمك. الشعب ضربة واحدة طرطق. C'est normal، الشعب تحرك parce que يا حليل، c'était l'explosion، c'était la goutte qui déborde le verre. الناس صبرت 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 مدة 20 30 40 سنة. السلام ورحمة الله. السلام ورحمة الله. قلت لك الناس صبرت بزاف، ولكن اليوم كثروا على ما وصاوهم كما يقولوا. تحركنا الشعب كاع تحرك باش راكم تحكيو الاخت. دقيقة برك خويا العزيز، بارك الله فيك. راني انا نحكو خويا، انا نحكو انا وياه. قلت سلام، رجعنا لك السلام، تسكت خلينا نحكي مع السيد. Non، نحب نعرف برك. كيف تسمع؟ واش من قناة؟ تحب تعرف؟ واش من قناة انتم؟ قناة البلاد. الله يبارك، والله غير نحبوكم حنا والله. الله يسلمك. خا معليش كي يكمل هو نهضر. Voilà، voilà، قعد ساكت برك. اخي برك ملاحظة برك نقولها لك، الله يحفظك. على القفه برك، هاد القفه برك ما تقدرش تجوز في التلفزيون. ما تدبرش. خويا الله يفتح عليك بيبان. او جا من marché. الله يفتح عليك بيبان. انا عندي قلبي خويا، الله راهو الشعب كاع عنده قلب. عندي قلب والله. غير كاين 40 مليون. شوف ليا، اسمع ليا، كاين 40 millions d'Algériens راهم كاع بال pelle تانيك، ما راكش وحدك. Parce que انا شحال خطره ندير نداءات باش يعاونوني في ال pelle. رانا حنا دائما نديروا نداءات. احبط ل Alger Centre ودير النداءات نتاعك الاخر باش نقول لهم يعاونوني. معليش، احبط نهار الجمعة ونعاونوك ان شاء الله. وكتبوا، وشحال خطره نروح عندهم للجرائد ونقول لهم يكتبوا لي باش يعاونوني. معليش زيد، معليش صح، بارك الله فيك. Parce que انا ال pelle تكمل معاها، نروح نخلي لك، c'est bon، نخلي لك ال pelle تاعي. ها معليش. 3 2 1 حياة حياة طب. هذاك c'est normal يا حليل، كثروا بزاف المسائل هذوك كلاو البلاد، رجعونا ب 60 سنة للور. الناس كاع تقدمت، راكي تشوفي الشعب نتاعنا مساكن مازال سبيطار ما عندهمش وين يداويو الناس. صح. ادنا هذه وصلها لهم، قول لهم بلي كاين même السبيطارات وما كانش، يعني تدخل للسبيطار تلقاهم مازالوا les toilettes حاشاك ما ريقلاوهمش، تلقى الاخر، تلقى السيد، تلقى صح même عباد كيما هذا ثانيك لازم نداويوهم على بالك. تلقى السيد، تلقى والله غير لازم نداويوهم الناس كيما هذا. غير كاين اللي تلقى تاع السبيطار هذه عجبتني، مليحة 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 تاع السبيطار، والله غير نستعرب بك، والله غير راجل، والله غير راجل، والله غير راجل انت. ما هذا شوفي هذا راه قلبه معمر، c'est bon راه قلبه معمر. راكي تشوفي حنا قاعدين نحكوا في un sujet ويدخل s'incruste في الوسط. Bon، quelque part on veut pas vu واش راه كامل يا حليل. ربي ان شاء الله يجيب الخير، وحنا نتمناو انه ان شاء الله تكون réellement. غبنونا والله غير غبنونا. خلينا دركا رانا كاع مغبونين، على بالك مغبون وحدك ولا؟ ما تبكيش، معليش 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 معليش، خلينا نكملوا الحيط ال sujet. انت ما راكش تروح على المسيرة، انت يا باين ما راكش تروح على المسيرة. شفتي درك هاد ساره كيفاه جاب لي ربي بعتينك انت. ما بعتيني انت. وكيفاه انت من الناس تاع الخلاط هادو انت. مانيش نخلط. لا انت باين مبعوث. علاش ما نبوش؟ انت باين مبعوث، انت ماين مبعوث انت. ما تقوليش مبعوث، انا قلبي رانا كاع بقلبنا. واش عن بالك؟ غير انت قلبك اهدر بفمك ما تهدرش بيدك يرحم بابك. اللي مريض تحكمني لا. ديرهم فاتحة. استغفر مولاك، استغفر مولاك، استغفر. ما ديرلوش الماء، ما ديرلوش الماء، ما ديرلوش الماء، ما ديرلوش الماء، ما ديرلوش الماء. Respirez بعقلك، respirez بعقلك. ما تقولش والله والو، غير جا هكذا. ما تقلقش خويا، ما تقلقش، ما تقلقش. اتنفس، اتنفس مليح، اتنفس، اسمع. اتنفس مليح. دير لهم فاتح، دير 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 لهم فاتح، دير لهم فاتح، دير لهم فاتح. افطن افطن. عندك شوية ماء، جيب لنا شوية ماء. ارى الماء، ارى الماء، جيب لنا شوية ماء، جيب لنا شوية ماء، جيب لنا شوية ماء. اروح منها، اروح منها، اروح منها. C'est bon. Ça va. Respirez, respirez بالعقل برك. Respirez غير بالعقل برك. Respirez بالعقل. هاو respirez، هاو respirez. Ça va. هيا خلاص هيا نوض. Ça va. نوض هيا. يما. بالعقل. غير يما. بالعقل برك. غير بالعقل برك. وين راهي يما؟ هاي جاية، راهي جاية يماك، راهي جاية. يما. هاي جاية، هاي جاية. هاي جاية. ريح respirez بالعقل برك. ريح respirez بالعقل. وين راني انا؟ هاك هنا معانا، راك مع خوتك، ريح ريح راك مع خوتك. ريح. شنو هذا؟ ريح. شنو هذا؟ كاميرا؟ كاميرا. نوض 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 نوض. هذه كاميرا؟ كاميرا. هذه كاميرا cachée. راك شاركت في الكاميرا المخفية، شوفوك في رمضان. والله ما تحشم. دير فينا هكذا. والله ما تحشم. ديروا لنا هكذا. لا حول ولا قوة إلا بالله، يا خويا نستعرف بك. لا نستعرف بك، درتوا لنا caméra cachée نستعرف بك. خويا رمضان مبارك إن شاء الله. دورتوا هنا بصح معليش، يعطيكم الصحة. بارك الله فيكم. بمناسبة حلول شهر رمضان نتمنى رمضان مبارك ورمضان كريم إلى كل الأمة العربية المسلمة، وتحيا الجزائر، وإن شاء الله إن شاء الله إن شاء الله نتمناو الخير، وإن شاء الله الحراك هذا يجيب خير للبلاد، وإن شاء الله ربي يرزقنا بمسؤولين يخافوا ربي ويتقوا الله في الشعب هذا. هذا واش نقولوا. كلمة قناة البلاد واش تقول؟ قناة البلاد نحيوهم، وإن شاء الله beaucoup de succès, beaucoup de réussite pour la chaîne. C'est une chaîne vraiment qui est très très appréciée de par la société algérienne، يعني المجتمع كامل اللي يشوف قناة البلاد معروفة بالحياد نتاعها، يعني ما راهيش c'est une chaîne يعني vraiment neutre، يعني elle n'appartient à aucun clan. Donc vraiment elle est très très appréciée من عند الشعب الجزائري، ونتمنوا لها beaucoup de succès ان شاء الله في رمضان وبعد رمضان et à longueur d'année ان شاء الله، et là beaucoup d'avenir ان شاء الله. ما تزعفوش علينا وسمحوا لنا وما تزعفوش علينا ورمضان كريم ان شاء الله. بارك الله. لا لا نستعرف به والله، surtout كي خرج لسانه. لا ربي يحفظك، رمضان خويا، ميرسي، ربي ينورك خويا. ما تزعفوش يا العليا، هذه الكاميرا الخفية، نحكمني يا ابو حنية، يا لا حي عليا، يا لا ما تزعفوش، ما تزعفيش ريح شوية، نحكي لك شفرافية، في البلاد كل عشية، يا لا عندي قضية، يا لا ما تزعفوش، الحسين ومحنية، سناو ليا كل عشية، لكن عندهم قضية، يا لا حي عليا، يا لا ما تزعفيش. ما تزعفوش علينا، هذه غير كاميرا خفية.